جيت نهضر لك على مارتا ستيوارت، سيده عندها 83 عام، اول influenceur كانت في العالم، اول مراة ملياردير بالدولار، الله يخليكم ماشي بالدرهم. هي في داك الساعات في التسعينات حتى واحد ما حل الطريق، هي كانت دارت شوية ديال la bourse، خدمت شوية صورات الفلوس وخرجت. انا جلست في الدار قلت لا انا دابا عندي الفلوس، انا جلست في الدار صافي، انا ماشي ديال الدار، بغيت العيالات اللي في الدار ما يحسوش براسهم ما عندهم ما يدار. قالت ارا غنوري العيالات كيفاش يوليو يصيبوا دارهم مزيان، يطيبوا مزيان، يستقبلوا ضيافهم مزيان. ودارت المجلة الاولانية هادشي ديال الطياب، المجلة الثانية ديال الدراري، المجلة واحدة اخرى ديال ال jardinage، من بعد دارت هاد السفرات، دارت هاد la décoration. Petit à petit داكشي الشركة ديالها غادي وكتكبر. من موراها دارت التلفازه، دارت الراديو، بدات كتبيع اونلاين. كان عندها واحد الابداع، واحد la créativité خيالية. Évidemment الدنيا خلطت عليها، كانت هي كدير des investissements في la bourse. هذاك le conseiller ديالها عيط لها في التليفون قال لها بدي ما بقيتش حاس بها، ارا نبيعوها. مني باعتها تابعتها الدولة، قالوا لها درتي un délit d'initié. شنو هي un délit d'initié؟ هي ملي بحال شي واحد مشى عطاك واحد الخبيرة خارجه على النطاق القانوني واستعملتي هاد l'information. قالوا لها les avocats ديالها قولي coupable، غيضربوك بشي الفلوس وصافي. قالت لهم لا، انا غندافع الحقوق ديالي، انا ماشي coupable. حكموا عليها باش 5 شهور ديال الحبس و5 شهور ديال كيسجنوها في دارها، هذاك ال bracelet اللي على الجرده ديالها. ملي دخلت الحبس باش ما تكتئبش، باش ما تنتحرش، خدات العيالات اللي كاينين تماك في الحبس ودارت لهم des formations، قالت لهم اجي غنعلمكم كيفاش توليو business-woman بحالي. مع الشركة ديالها كانت بسميتها اللي هي مارتا ستيوارت. غير دخلت الحبس بدا le cours ديال l'action ديالها كتهبط كتهبط حتى ولات الشركة ديالها ما كتسوى حتى سنتيم. تحطمات شوية، عرضوا لها لواحد l'émission اللي هي بحال ديال رشيد شو، كتجيب un invité كطرح له اسئلة اللي هي محرجه او لا كتشد فيه او لا تضحك عليه. Le concept de l'émission كان بحال هكا. جابوها وهما كانوا بزاف ديال les animateurs وكلهم عطاوها العصا، يا الفاعلة يا التركة، هي بالضحك. بزاف الناس كان في بلاصتها نهاروا بالبكا. جلست واحد الساعة قالوا واش بغيتي تقولي شي حاجة؟ قالت لهم ما كاين حتى مشكل. ناضت قالت له اجي انت فلان اللي تا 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 قلتي عليا، اجي نقول لك انا عليك انت تا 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 تا، وبدات حتى هي دخلت معاهم في الستون ديالهم. Dom Herrera is here. Dom, if you just keep doing what you've been doing, I'm sure you'll eventually be discovered by your landlord 2 weeks after your heart attack. فاتهم في الضحك. في الاخر le public ناضو صفق على ناضو اللي كيصفر واللي كيصفق. Donc خرجت من تماك، جا عندها واحد اللي كان من تماك اللي هو un rappeur سميتو سنوب دوغ، قال لها عرفتي اش غيجيك اجي ندير انا وياك l'émission، انت عندك شي حاجة خيالية ما يمكنش. So this is going to be a rap Christmas album? I got a couple of R&B songs, but they're just a little bit different. Okay, yeah. هي من تماك باش عاود جمعت شوية ديال الفلوس، عاود استرجعت الثقة ديالها وعاود كسبات شركتها من جديد. اليوم هاد السيدة عندها 83 عام، عندها 4.8 مليون نسمه sur les réseaux sociaux. Et ها هما les deux apprentissages ملي شفت انا الفيلم ديالها ديال نتفليكس ديال l'autobiographie ديالها اللي فهمت واللي بغيت نشاركها معكم. اول حاجة قالت لك انايا عندي 83 عام، ملي درت 20 عام كل نهار كنتعلم شي حاجة جديدة. تخيلوا معايا الا نتوما درتو هادي ولا باش تبقاو ليا غير في les réseaux sociaux تقلبوا. اليوم كاين كلشي sur le net، كل نهار كتعلم شي حاجة. L'apprentissage الثاني شنو قالت؟ قالت لك والله واخا تجي الدنيا تبقى تعطيني في الطرش وتبغي تحطمني وتهدمني وكلشي، انا دائما قررت بما je me réinvente، كنعاود نخلق راسي من جديد. اليوم انا بغيت نطرح عليك واحد السؤال، واش انت كتعلم كل نهار شي حاجة جديدة؟ واش انت غدا الا غفلاتك الدنيا وحطماتك وهبطاتك على ركابك غتلقى راسك موجد، c'est-à-dire كتخترع راسك كل نهار ولا لا؟ كانت معاك ناهد رشاد، هذا هو، الله يحفظكم.